شباب ما شاء الله. ايش كون شباب؟ شباب لسه لا ما شاء الله. لحيتي فيها شي شعره سوداء؟ قول اسمع انت ما قمت شو تاخذ جائزة لك ولا الولد؟ مال الابوي ابوي مالي ابوي مالي ابوي احنا اهل الفرات بس نعرف تحبوا هو يحب حجي شجر ينمو على نهر الفرات بس الغرب والكيني كيني كيني احنا هون تقضب من الرقة لهون شجر كيني وبيها تمام الله يبارك فيك اهلي اهلي نوع شجر ما يطلع الا على نهر الفرات شجر الغرب شجر الغرب نعم شكرا جزيلا ما جاهزت شكرا جزيلا تفضل يعطيك العافيه ابيك حياك شكون اسم النهر اللي بدير الزور نهر الفرات بي غيره لا بس نهر الفرات ها. تحبه ها. هو يحب خذي قلبي هاي جاهزتك شكرا لك اسم شجر ما ينمو الا على نهر الفرات هو شجر الغرب شجر الغرب في انواع اخرى لا هذا ما ينمو الا على نهر الفرات شكرا شكرا وهاي جائزه صباحيه تسلم يا رب يعطيك الف عافيه سلامات في نوع شجر ما يطلع الا على ضفاف نهر الغرب والصفصاف والزفون أول واحد الغرب شكون مواصفاته؟ هذا الغرب حراجي يعني يطلع على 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 مثل حويقة اسمه حويجة نسميه احنا وهي جائزة شكرا شكرا حجي سؤال تفضل نوع شجر ما ينمو إلا على ضفاف نهر هو الغرب في غير؟ والله أكثر شيء الغرب وبيه الشبط احنا نقول له هذا ايش؟ الشبط الشبط ايش؟ شطب شبط؟ ايه الشبط ايش ذا شجر خضر ريحته زينة يعني شوي زيزفون زاد يطلعوا ريحته طيبة الزيزفون بر به محور جوابنا الغرب تاخذ جائزة لك الولد اسم شجر لا ينمو الا على نهر الفرات الغرب الغرب مواصفاته كثير الخضر الخضار وعلى طول ينمو بسرعة تمام شكرا جزيلا وهي جائزتك الله يسلمك شكرا سلامات صباح الخير يا عم يا حياكم الله اسم شجر لا ينمو الا على ضفاف دي عندك الغرب وعندك الطرفات دي اشجار اخرى يعني هذيك على طول تطلع بغير عندنا بالفرات وتطلع بغير مكان اما الاساس كل شيء عندنا الغرب اكثر شيء بعدين الطرفات الف شكرا شكرا جزيلا تكرمت يا عمي الله يسلمك موفق ان شاء الله صح الله يسلمكم شكرا نوع شجر ما يطلع الا على الفرات الغرب غرب ايوه اشكرك يا حبيبي هلا باخوي هلا واي تسلم تسلم السلام عليكم اهلين اخوي الله معاكم